السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. انا دابا في بولفار، تلاقيت مع واحد الدري ال style ديالو واعر، جنتلمان، غنعرفكم عليه دابا. let's go. واش عشيري؟ واش خويا ça va هاني؟ الله يحفظك ليا، كلشي مزيان؟ الله يحفظك انت هاني. بخير الحمد لله، الله ينورك. الله يحفظك. بغيت غنسولك على هذا ال style ديال الشعر. مرحبا. كيف حتى طاحت لك الفكرة ديال انك دير الشعر بحال هكا؟ خويا الدراري تاعش من السن ديالي من الصغر اخويا. رفع صوتك. يعني العائلة ديالي وداك الشيء كان خوالي كيتمسكوا البيتات Zeppelin، يعني موسيقى غربية. وانا بهذاك النمط العائلي كبرت فيه، كبرت موسيقى غربية. après بديت كنستيلي شوية في الراب ملي كنت كنقرا في الثالث ابتدائي وداك الشيء، شوية طلعت السادس السابعة وليت كندخل الروك، شريت جيتار وليت كنلعب مع les bands، شوية احترفت في الجيتار وليت bassiste، ودابا كندير tatouage. ها هو عندي محل tatouage. كدير ال tattoo؟ انت كدير ال tattoo؟ انا tatoueur، راه عندي page ديالي فيها ياسين تكنو مايند ولا tattoo الجديدة كازابلانكا. واش نخلي لهم انستغرام ديالك؟ مرحبا. مرحبا، خليهم واللي جا مرحبا بيه ودير remise tatouage زوينة وثمن ماشي بحال ديال كازا ولا الرباط ولا مراكش. كنتعامل مع الدراري العشران كيجيو عندي ونخليو الموضوع ديالنا نرجعوا ليه. باش وصلت لهاد ال style اخويا هو انه ملي وصلت لل quatrième année في القراية ديالي تبليت بال métal وال métal والريغي في نفس الوقت، وماري الفا بلوندي الباروزي بزاف لونتورلو، ولات عندي فكرة بالراسه كانها ثقافة افريقية بالنسبة ليا، ولكن اللي كنت كندير تكناوي حتى هي كنلعب الكمبري صافي وانا يدخلني الحال. يعني هذاك الحال كنقولوا ليه حنايا ب l'anglais اللي كيعرفوا الناس هو ال trance. ال trance هذيك ال trance اللي دخلتني الموسيقى خلاتني انني نشعر بانني ماشي بوهالي ود البلاد، يعني ابن الارض. خويا ال métal واش كيكونوا عبدة الشيطان؟ لا خويا، عبدة الشيطان اخويا كون لقيناهم نتصوروا معاهم، واش كاين شي واحد كيشرب الدم ولا تطير. ال métal هو واحد ال style اخويا، كاينين شي انواع ديال ال métal كيجيبوا كلمات شيطانية، كاينين ويكونوا كيعبدوا الشيطان، ولكن ما كاين لا شريب دم لا والو. ودوك عبادة الشيطان ما عمرك كطيح ليهم، واخا يقدر يريح معاك يشرب معاك قهوة داكشي كيكون داكشي باق secret ديالهم، حيت هادشي محكمة فيه شي حاجة كبر منه. هاد ال satanisme كانوا عاوتاني بزاف الحوايج، كانوا عاوتاني جنود الهيكل، كانوا ال Freemasons دازوا بزاف، راه صغيرة انبياء ديالنا عليهم السلام حاربوا بزاف هاد الناس. يعني هاد الشيء غيبقى تنهار في الارض. وال music ديال ال thrash ولا ال deathcore ولا ال hard ولا ال technical، يعني غير موسيقى انسان كيتانفلونسا كيطلع بها، ولكن كاين جروبات كيقولوا طلاسين كلمات على الشيطان تمجيدا للشيطان. ولكن انا ما كنمشيش هذاك الفصل. انا عزيز عليا ال style، ولكن الاصل ديالي مسلم، كتمشيش في العالم. OK مسلم بصح، وكنقرا الدين كنبحث بزاف، عندي واحد ال mind كيتسمى ال literal، عايش في عالم بوحدي راسي راسي، يعني مقر البشر ما نادي حتى واحد، عايش في عالمك، عايش في العالم ديالك، راسي قلمي. ما عندكش مع الحظيه وهاد النميمة وهاد الشيء بحال معمر راسك، عايش عالم واحد. قال لي هذاك السلطان كيقول لي خويا دبر راسو كنقلب نوض بحال هادشي نسمع القهوة. دابا وليت عايشه مع الطبيعة كنهز لاطون. غادي نسولك واحد الحاجة، دابا في هاد ال style ديالك لقيتي ال type ديال الدريات اللي كتبغي؟ دابا خويا كاين واحد النوع ديال الدريات كيتصاحبوا معاك، كاين واحد النوع ديال متبعين ال style ديالك. بالنسبة لي نقول لك الصراحة طاحت مع جميع انواع الدريات ال style، كنلقى معاهم مشكل هو انهم دماغهم ناقص الثقافة ديال ال métal وال style ديالي في النمط ديال العيش ديالي، ما كتفاهمش انت وياهم. والا كملت معاها، الا دارت معاها ال maximum في حياتي دارت 3 شهور معاها في علاقة. علاش؟ حيت الدريه ماشي open mind بحالي، غنقدر نطلق شي music ولا tatouage ولا خدام tattoo، خاصها تكون تعاوني، تجيب لي papier hygiénique، تعمر لي الكاس عند اللونتير، يعني ما تكون كتساعدك، يعني انت اليد اليسرى وهي اليد اليمنى. OK. طاحت الكتب تهز دابا الكتب، يعني ولكن وحده كنت معاها كتفكر غير في دارهم وفي راسها وداك الشيء، يعني علاش غديري بيا انا؟ يعني اللهم اتساع كنقلب دابا ولا تطيح من عند الله داك الشيء، شي حاجة اللي غتفهمني ونفهمها. راه تقدر تكون دايرة الزيب ولكن دماغها نسيت. راه بزاف. المهم هو العقلية. دابا راه كاينين شي وحدين راه سنانهم كحلين وقلوبهم بايضين، كاين سنانو بايضين وقلبو كحل. راه انا سناني كحلين نقدر نصمايني لك، ولكن راه قلبي بيض ندخلك لدارنا ونوكلك ونشربك، ما نبغيش غير الغدر. والحمد لله هادشي باش تربينا حنا مغاربة. هادشي بهاد العقلية هادي وبهاد التربية هادي. وال tatouage. بالنسبة لهاد الطاطو ديالك شنو هو ال message اللي فيه؟ كيبان لي راس ديال lion، راس ديال السبع هذاك ياك؟ هذا حنايا حيت اسود اطلس مغاربة. OK. حنا اسود اطلس وكنبقاو سبوعه. حيت ديما سبوعه، حنا كان عندنا اسد الاطلس وداكشي علاش دار ال tatouage ديالو. وهذا الشيء اللي تحت منه هذه اخويا كانت واحد سرحها مزيان بحال هكا. هذه كانت واحد التسمية ديال واحد خيتي كنت معاها. هو التاريخ ديالها نهار تلاقينا. ونهار تفارقنا طلعوا مشاكل وفارسه معاها وداكشي، بقات لي هاد السمية دايرة ليا fake في اللحم ديالي. شديت هاد السمية هادي وانا نشطب عليها بحال هكا ودرت حداها rouleau ديال الصباغه، يعني شي دار العار شديت عليها. بحال حيدتي الاسم ديالها صافي حيدتها، ما بقاش كتعني لك والو. هي اي واحد كيمشي من حياتي كنساه في 10 دقائق. هي واش طلعت خائنة؟ ماشي طلعت خائنة، شنو هو طلعت مولات 7 رجال. دايرة علاقة لا حلقة صبا هنا ولا الشبكة هنا ولا حد السريح هنا اللي صيدات تجبدو. وباش بنادم profiter فيك ما نبغيهاش. عطيني هذه لا تعيش معايا نموت معاك. نطيح انا وياك في اللافا. ولكن باش تغدرني وت profiter فيا حتى واحد راه ما يبغيها. بصح exactly متفق معاك. شي بغيتي تقول شي حاجة اخرى؟ بغيتي توصل شي message، تقول message اي واحد باش ما يبقاش واخد واحد الانطباع ولا نظره خايبة على الدراري اللي متبعين هاد ال style، شنو بغيتي تقول لهم؟ خويا اللي بغا نقول للناس هو انه المغرب فيه جوج طبقات، الطبقة الاولى الزوينة والطبقة الثانية خاصها تهبط هنا باش تقاد مع الزوينة. يعني انسان كيشوفني في هذا ال style هذا، يعني حتى هو راه لابس واحد ال style، واش نختاروا لعاب ولا نختاروا شي واحد، انا نقدر نبقى نشوف فيه نقول ما عجبنيش ال style، واخا يكون لابس غير كوبرا وكيطمع، ولكن انا لابس هذا الشيء عاجبني. عاجبك راسي صاحب امريكان الصراحة و tribal، يعني كنتبع الحضارات الازتيك المايا الهندوراس الكوا، يعني كنلبس على دوك الستيلات، ولكن ما كنتبعش الدين ديالو. الانسان اللي غنبغي نقول ليه هو انه حيد منك الحظيه، راه غدير لك الوسواس القهري في راسك وغتمرض غير مع راسك، حياتك غتمشي عذاب. يعني قرا وخدم على راسك، ولا كنتي باغي دير ال tattoo كنصحك ما ديرش ال tattoo اخويا، الا كنتي غتخدم تخدم ودير البيرو ديالك وترتاح وجعل من طرس خويا من فوق حتى لتحت. حبيت خويا شكرا صراحة استمتعت معاك. ياسين تكنوماين، انستغرام ديالك؟ انستغرام ياسين تكنوماين، عطية ليا غنحطو ليه. شكرا شكرا عليك، خليك معايا. كنتمنى هاد الحلقة تكون عجباتكم مع صاحبي. نشوفكم في.